بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم دلوقتي على ال API بلان رقم 53 سي. هنتكلمنا على A وال B. طب ايه الفرق؟ هو زي ال B بالظبط، لكن شلنا البلادر اكيوميليتور اللي هو الاكيوميليتور اللي جواه بالونه مضغوطه نيتروجين، وهنحط مكانه حاجه اسمها بيستون اكيوميليتور. البيستون اكيوميليتور. طب تعال نشوف الشكل. ادي الشكل بتاعنا اهو. قلنا لازم يبقى مع دبل ميكانيكال سيل، ويكون المسافه اللي ما بين الاتنين ميكانيكال سيل مضغوطه بسائل عن طريق بيستون اكيوميليتور اللي هو ده. طيب، وفي الحالة بانه مضغوط فبنسميه بارير. ادي الخارج من بامب رايح على الكولر، طالع من الكولر داخل على البامب. بس ضغطت الدايره دي بايه؟ بالاكيوميليتور اللي قلنا عليه اهو. تاني الشكل بتاعنا، ادي البيستون اكيوميليتور اللي فوق ده اهو. ده البيستون اكيوميليتور بضغط بيه الدايره، يبقى مكوناتها بيستون اكيوميليتور وكولر وخطوط وبريشر جيج وبريشر انديكيتور. تمام كده. طيب ايه البيستون اكيوميليتور ده؟ البيستون اكيوميليتور ده عباره عن زي ما هو من اسمه، هو عباره عن مكبس وتحتيه فوق المكبس من فوق ضغط وتحتيه ضغط. برفع الضغط ازاي؟ اما ان احط وزن، او احط سوسته، او احط نيتروجين، او احط سائل واخد فرق الضغط ما بين السائل اللي فوق والسائل اللي تحت. في المكبس له اتجاهين، في فوق وتحت، بغير ضغط السائل فوق وتحت. لو احنا عندنا مثلا ضغط البروسيس اللي جاي من البامب، من البامب عبارة عن بي 1 اهو، داخل بي 1 في اريا 1. يبقى لو عايز اجيب الفورس على المكبس من تحت، هي البي في الاي، البي 1 في الاريا 1 اي. طيب، الناحية التانية عبارة عن السائل اللي رايح على البامب، اللي هو البارير اللي هيروح ده البارير نفسه بقى. هيبقى بي 1 في اريا 2، بي 2 في اريا 2. يبقى مين الاعلى؟ طبعا ضغط البامب يبقى اعلى في الاريا اعلى، لكن الناحية التانية الاريا اقل. فاللي هيحصل ان الاريا 2 في البي 1 ضغطها هيعلى نتيجة ان الفورس اللي جاي عليها اقوى منها، فضغطها هيعلى، يبقى ضغط البارير هو اللي ارتفع. طب بيشتغل ازاي البيستون اكوميوليتور؟ زي ما احنا شايفين كده، بيبدأ يتحرك بالشكل ده. المصدر الاصفر ده هو الضغط العالي، واللي تحت هو الضغط اللي بنحاول نعليه. تمام كده. ده البيستون اكوميوليتور. تعال نشوف دايرة. لو عندي ميكانيكال سيل اهو، ادي اللي جاي من الميكانيكال سيل نفسه الخارج، هيلاقي تمبريتشر انديكيتور وبعدين بريشر انديكيتور. يدخل على الكولر، وهو طالع من الكولر يروح على الميكانيكال سيل تاني، هيلاقي برضو بريشر انديكيتور، حاجه تقيس الضغط وحاجه تقيس الحراره. لكن زاد عليه ورجع الميكانيكال سيل. طب ايه ده؟ ما عملتش حاجه؟ لا، ما انا زودت عليه من فوق اكوميوليتور. جبت انا الضغط بتاعي اهو، الاكوميوليتور، البيستون اكوميوليتور جاي له ضغط عالي، دخل عليه فعلى ضغط السيل بتاعي، البارير بتاعي، عن طريق انه زوده. يبقى انا زودته عن طريق نفس الفلويد اللي ماشي جوه البامب. وده خط الميه اللي داخل واللي خارج اللي بيبرد، وده الدرين بتاعه. وهنا ده لو انا عايز ازود السائل بتاع البارير. ادي شكله على الحقيقه اهو. خط رايح البامب، خط راجع من البامب، والاكوميوليتور بتاعنا اللي هو الاسطوانه اللي في الظهر، واللي احنا شايفينه من قدام ده الكولر. شكل تاني اهو. ادي الاحمر ده البامب او الميكانيكال سيل اللي راكب على البامب، وادي الخارج رايح على الكولر وراجع تاني. وادي البيستون رود والبيستون اكوميوليتور بتاعنا. نبص كده نلاقي اللي هو الاسطوانه اللي واقفه دي، هو ده البيستون اكوميوليتور. ادي الميكانيكال سيل، ادي اللي خارج من الميكانيكال سيل رايح على الكولر، وادي اللي راجع تاني. رفعت ضغطه عن طريق البيستون اكوميوليتور اللي هو ده. ادي الخط اللي داخل، الضغط اللي داخل على البامب، اللي جاي من البامب داخل على الاكوميوليتور. وادي الاكوميوليتور نفسه المكبس بتاعه. وادي السائل البارير اللي انا عايز ارفع ضغطه اهو، وراجع على البامب تاني. يبقى انا رفعت الضغط من البامب نفسها، ما جبتش مصدر خارجي. ادي الشكل بتاعنا اهو، نشوفه كده. ادي اللي طالع من الميكانيكال سيل، هيروح فين؟ يروح على الكولر، يبرد ويطلع من الكولر يروح على الميكانيكال سيل تاني. طيب، ارفع الضغط ازاي؟ تعالوا نركز كده. ادي في الاكوميوليتور اهو مطلع، ضغط الخط اللي راجع على الميكانيكال سيل. تمام كده، يبقى انا رفعت الضغط. طب انا رفعت ده كل ده ازاي؟ عن طريق نفس ضغط الترومبه نفسها، خدت منها خط دخلته على الاكوميوليتور من تحت. تاني شكل اهو، نفس الشكل برسمه مختلفه.
يبقى احنا كده رفعنا الضغط ازاي؟ رفعنا الضغط عن طريق الفلويد بتاع البامب نفسها، عن طريق ان انا هندخله على بيستون. فرق المساحات والضغوط حوالين المكبس بتاع الاكيوميليتور هو اللي بيرفع الضغط. اللي هو ادي اللي قدامنا هو بيبقى الشكل ده، الاكيوميليتور قدامنا هو الاسطوانه الكبيره، واللي ورا ده الكولر اللي بيبرد الميكانيكال سيل. ان شاء الله الفيديو اللي جاي نتكلم على الاي بي اي 54.